انت عشان يا جدع انت كم مره اقول لك ان الكاوتش هو العفشه والعفشه هي الكاوتش؟ خلاص يا هندسه فهمنا، هندسه العفشه هي الكاوتش والكاوتش هو العفشه يا ما هندسه. احنا ما هي- بنبات نقوله كده، الكلام ده مش طب باسم اعمل ايه الموضوع. طيب؟ معلش يا هندسه حقك عليا. يعني تصلح الكاوتش تصلح والعفشه بايظه الكاوتش وتصلح العفشه لا، ما والكاوتش بايظ؟ ينفعش. اول نقطه، توزيع الاوزان في العربيه بيعتمد على السلاسه المربوطه ما بين الكاوتش والعفشه بتاعه العربيه. طول ما الاوزان متوزعه صح، طول ما العربيه هتديك افضل اداء على الطريق. ثاني نقطه، امتصاص الصدمات، لان الكاوتش هو الجزء الوحيد اللي لامس الارض في عربيتك، وبالتالي هو الوحيد اللي بيستقبل الصدمات او النقر او اي مشاكل في الارض. اول حاجه بيقابلها الكاوتش، باقي من الصدمه بيتوزع على العفشه بتاعه العربيه. تحكم في عربيتك وثبات عربيتك على الطريق ودوسه الفرامل واستجابه العربيه للدوسه، كل ده بيتوقف على العفشه ونظام التعليق في عربيتك، في راحه العفشه وراحتك وثبات العربيه وامانك انت شخصيا جوه العربيه. ومش شرط تكون نقشه الفرده سليمه عشان تحكم عليها، عمر الفرده وحالتها، ولازم تكشف عليها وتفحصها باستمرار، ان الفرده ممكن تكون نقشتها سليمه ولكن ناشفه جدا بتبعت كل الصدمات او النقر او الحفر. توفير استهلاك البنزين بيعتمد على راحه العربيه وراحه العفشه والتناسق اللي بين فرده الكاوتش او الجنط وبين العفشه بتاعه العربيه. العفشه هي الكاوتش والكاوتش هو العفشه، زي ما انت شايف كده، زي الشوز اللي في رجلك. كل ما كان متناسب مع الوضع بتاع القياده ووضع المشي بتاعك، كل ما هيريحك اكتر ويريح عربيتك ويحافظ على حياتك. شارك الفيديو عشان غيرك يستفيد، واكتب لنا في التعليقات ايه اكتر حاجه قابلتك بتاثير العفشه على الكاوتش او تاثير الكاوتش على العفشه.